اوعى تكتب قايمه، اوعى تكتب قايمه. ابوها يقول لك احنا بنضمن مستقبلها، قول له ليه؟ هو انت واخدها تجاره؟ عايز تجوزها شهر ولا شهرين وبعد كده تاخد اللي ورايا واللي قدامي وتاخد شقة عمري وفي الاخر تاخد كل حاجه وترميني في الشارع؟ ايه وتأمن مستقبلها ليه؟ هي تجاره؟ بلاش قايمه. عايز مراتك تعيش معاك، عايز تعيش العمر كله فرحان وسعيد ومبسوط مع مراتك، يبقى بلاش قايمه. جهز شقتك على قد ما تقدر زي ما الشرع قال، اديها مهر في ايديها تعمل بيه اللي هي عايزه تعمله بتاعها، تمام؟ ملك خاص ليها، مالكش دعوه بيه. واكتب لها مؤخر. الشبكه حاجه رمزيه، دبله وخاتم ومحبس حاجه زي كده، تمام؟ والمهر اللي تديهولها تجيب بيه دهب، ما تجيبش بيه مش مهم، ده بتاعها هي. بلاش قايمه. المطبخ مش هيكلفك كتير، الاجهزه مش هيكلفك كتير،